تخيل معايا هذا الراس هذا كامل، هذا باين حمار، هذا حمار باينة فيه حمار. المهم الدراري هذا الراس وثلاثة القلوبه كبار فيهم 2 كيلو الواحد والكبده و4 كيلو اللحم، قسما بالله وآية الرحمن نهضر معاك الى 4000 ريال. حيت انا جيت للدار حتى شريتهم، حيت انا ثقت فيه فهمتيني، حيت اللحية ملتزم ما بانش ليا فيه الدغل فهمتيني ثبتني قال الله قال الرسول وكذا وهادي لا يجوز وكذا والمسائل. المهم الدراري ما عليناش، انا الغرض ديالي انه عود، ولكن صدق حمار من العينين. علاش يحيد الهضوره ما عرفتش علاش. المهم الدراري اول حاجة غادي نغسلو مزيان باش نحيد منه البكتيريا. راه البارح باش تمت لي العملية البارح. مشيت عند العطار، عرفتي ديك جبال لي واحد العشوب ما عرفتش انا ديالك، كنقول لها عطيني هذه من هنا من 3 دراهم من اي حاجة. والله حتى الحمار بالربي الحمار، قسما بالله الحمار باين. الحمار هو اللي كيكون عنده هنايا كحلين والفم ديالو كحل والراس ديالو صغير، حيت انا ملي حل الحمار ملي كيحل فمو كيبان بحال هكا شتيها. حمار هذا حمار، هذا حمار باين حمار. حيت بالمنطق ديالنا ان العود شحال كيدير؟ 7 مليون 8 مليون، كيفاش غيبيع لي انا راس عود مسطي ب 40 درهم؟ ما يمكنش. جمع لي كلشي، الراس 4 القلوبه 2 كيلو الواحد، في الكبده فيها شي 4 كيلو شي، واللحم هبره والله ما عطاني في هذا. وانا فهمتيني فرحت حتى جيت للدار بالليل نعس وكندور السيتان كنقول وهايلي عاود 7 المليون ما عطاني، ما يمكنش. هو ما كيعرفنيش، كوا كان كيعرفني. ها باينة حمار، باينة حمار. باينة حمار. هكا oh my shit، طالع فيك البنه قبل ما تبان، قبل ما طيب. حمار دري شوف، حمار والله الا حمار باينة، ولكن الله يجعل تقيدوا عليه. حمار هذا حمار، شوف نتوما صحاب فيسبوك هذا راه حمار، صحاب اليوتيوب راه هذا راه حمار باينة. اول حاجة الدراري غنجي الكنيز مقادير ما عندنا مزيان، والله ما كنخربق قسما بالله. الا جيتي دقتي معايا ما غيهزوكش، ما غيلقاوكش. طيب حمار. شوف باش مكون الزبيب حتى الزبيبه هكاك. الناس ديال la salle ويلي ويلي ويلي، صافي صدر اختي. الناس ديال la salle صافي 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 تبارك الله. والله ما كنخربقوا حنا بالله، حنا جنون والله ما كنخربقوا بالربي، كنعرفوا شنو ناكلوا. ما تاكلوا طاكوس داكشي التخربيق ديالكم، طاكوس بانيني mix تخربيق، كتاكلوا التخربيق والله. كان شهور الله يجي طاب بالله طاب طاب. ما بغيتش فيكم بالرب الدراري، والله ما بغيتش فيكم. نقلبوا شوف كيفاش طاب من الجهة الاخرى. سي ضرب عليا اللحم باش تعرف اللحم طري ما شاء الله. شوف شوف والله ما الموصل الله ما ماضي. شوفوا شوفوا لاحظوا معايا لاحظوا معايا، شوف الموس الله ما ماضي. شوف موس قديم باش تعرف راه طاب. شوف شوف لا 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 قادر. ايوا تبارك الله ما شاء الله. ويلي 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 ما شاء الله تبارك الرحمن. ويلي ويلي السلام عليكم. شوف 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 انك تعيش هاد اللحظة هادي وانت في المغرب ما صعيب. انا راه ما كناكلش وكنشهيكم، انا راه كناكل صحاب فيسبوك، انا راه كناكل كنضحك معاكم. صحاب اليوتيوب تاعنا راه كناكل كنضحك معاكم، ماشي كناكل باش نشهيكم ولا شي حاجة، والله ما كنبغي نشهيكم. تقريبا طيح الظلام، نكمل الطريف هادو غادي ندخل عليه كامل باش فيديو ما يطوالش، باش غدا ان شاء الله غندير لكم القلب مشوي باش مسطي مسطي. قلب غنسلقو بالدوليو. يعني.